سیدنا امام زین العابدین کی منقول ہے جو ہر سال ہم پڑھتے ہیں. آئیے ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر جو ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم دعا کریں گے. بڑی توجہ کے ساتھ جیسے پڑھاتا ہوں. ہمارے بزرگوں کا معمول تھا، ہمارے بزرگ اس کو بہت پابندی کے ساتھ پڑھا کرتے تھے اور اس کی بڑی برکتیں بھی پاتے تھے. اس لیے جو ہے وہ آپ سب لوگ میرے جملوں پر توجہ دیں. جو میں پڑھا رہا ہوں اس کو ساتھ مل کر پڑھیں اور اس کو دہرائیں. اور جس کو ایسا لگتا ہے کہ میں دہرا نہ سکوں گا تو وہ صرف سن بھی لینا تو بھی اس کو برکت ملے گی، لیکن سننے سے زیادہ پڑھنے کی برکت ہے. تو آئیے سب سے پہلے حضرت یونس علیہ السلام کی وہی دعا پڑھ لیتے ہیں 11 مرتبہ، پھر یہ دعا پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم اپنی لیے اور پوری امت کے لیے دعا کرتے ہیں. پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یا قابل توبہ آدم یوم عاشورہ. یا فارجہ کربی ذنونی یوم عاشورہ. یا جامع شمل یعقوبہ یوم عاشورہ. یا سامع دعوت موسیٰ و ہارون یوم عاشورہ. یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورہ. یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشورہ. یا مجیب دعوت الصالح فی ناقتی. دعوت الصالح فی الناقتی یوم عاشورہ. یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم یوم عاشورہ. یا رحمان الدنیا والآخرہ رحمہما صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصلی علی
جميع الأنبياء والمرسلين وقضي حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأتل أمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخي وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزینة العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزینة العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزینة العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزینة العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ
عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين الحمد